السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خوتي خواتاتي، مرحبا بكم في القناة مملكة الهجرة اللي كنواكبكم ديما بالمواضيع اللي جديدة، مواضيع اللي كنتبعوا فيها الأخبار. كما كتشوفوا هنا، كاين واحد الخبر يعني صار بالنسبة لقنصلية فرنسا. ها هي كما كتشوفوا بمدينة الرباط، كتبوا في السيت ديالهم ministère consul france.org، كتبوا انهم conformément aux lignes directrices du ministère de l'Europe et des Affaires étrangères, l'activité consulaire reprendra progressivement à compter du 22 juin. يعني غادي يبداو الخدمه ابارتيغ من الاثنين المقبل. داكشي كنت قلت لكم، خصكم غير تسناو شي شويه، راهم غادي يبداو العمل ديالهم ابتداء من يوم الاثنين بحول الله تعالى. بالنسبه هما كاتبين لا ريسبسيون دو بوبليك فورا سور رونديفو، يعني كلشي غيكون برونديفو، ما يمكنلكش تمشي بلا رونديفو. دون ان بروميير طون بور لي سول فورماليتي سي دوسو، يعني هي هاد الناس هادو اللي هي هاد لي فورماليتي اللي كاتبينها هما، يعني سحب الجواز السفر اي رونوفلمون دي تيتر اكسبيري. وبالنسبه للناس اللي ماتوا لهم لي تيتر اكسبيري كيقول لك كونتاكتينو، يمكن لك تصيفط لنا ايميل في هذا imat.raba-fslt@diplomatie.gouvernement.fr. هذه من جهه. من جهه ثانيه كاين بالنسبه فورماليتي ريلاتيف ا ليتا سيفيل، بالنسبه للناس اللي بغاو شي وثيقه على عقد يعني عقد الازدياد، ولا المهم كل ما يتعلق بالحاله المدنيه، ولا شي عقد ديسي لا قدر الله، نسال الله السلامه والعافيه، دو مانيير ديماتيرياليزي، يعني بصفه عامه. لي جوستيفيكاتيف ديالك خصك تصيفطهم لهاد لادريس ecv.raba.fslt@diplomatie.gouvernement, ça veut dire .fr. Un rendez-vous pour la signature de l'acte sera proposé. هذه الحاله الثانيه. بالنسبه للحاله الثالثه aide à la scolarité et caisse des français de l'étranger s'agissant des dossiers de bourse scolaire, bourse Cruz et dossier CFE, يعني catégorie aidée. Vous devrez préalablement contacter le service social عاود عطاوك l'adresse email اللي هي social.raba-fslt@diplomatie.gouv.fr. L'ouverture des services consulaires sera progressivement étendue à l'ensemble des activités consulaires sur rendez-vous. يعني قال لك هادي يفتحوا هادشي غيبدا تدريجيا، يعني الا لاحظتوا ان هنا مازال ما كاينش هادو بالنسبه للقنصليه. بالنسبه يعني القنصليه، يعني هادو هما الحالات اللي داخلين فيها، اما تسحب الباسبور ديالك، ولا بالنسبه للناس اللي ماتوا لهم لو تيتر دو سيجور، ولا بالنسبه للناس اللي بغاو شي حاجه على الحاله المدنيه، ولا بالنسبه للناس اللي هاد الايد هاد لاكي سوسيال هادي بوحدها ديال لي فرونسي اللي عايشين على ليترونجي. دونك هادو هما الحالات اللي كاينين، قالوا عليهم بان هادي يحلوا تكون يعني كما كنقولوا اعاده فتح القنصليه فرنسا بالرباط. يعني مهما خداتها بالرباط غيكون حتى في المدن الاخرى، ولكن بهاد الحالات اللي ذكرت لكم هنا هما مكتوبين، وهاد اللي انا غنخليه لكم تحت لا ديسكريبسيون ديال لي فيديو ديال لا فيديو باش تعرفوا شكون هما الناس اللي مذكورين. اما بالنسبه للناس ديال الفيزا شينغن ولا الفيزا توريست، يعني اللي غيدفع سياحه، ما كاين حتى شي اشعار، ما كاين حتى شي حاجه الى يومنا الحالي. غتكون شي حاجه كما كنقول لكم ديما في الفيديوهات، ولكن غتكون من بعد ماشي دابا. هادي نرجعوا نقراو لي نوتيس الاخرين اللي كاينين. ها هما كاينه هادي، كاين نوفيل ترافيرسي دو لا كومباني جي ان في. هادشي كله غتلقاوه في هذا الموقع. coronavirus au Maroc, réponse aux principes questions relatives à votre santé. ندخلوا فيهم، ولكن هادو كنظن كيتعلقوا بالفرنسيين. هادي ديال 11 لي فولي بقاو سيسبوندي، كاتبين المهم كاتبين هنا بزاف. هنا هادشي يمكن لكم تقراوه بوحدو، حتى هو نخلي لكم الموقع ديالو. حنا الاخبار اللي كتهمنا هي اعاده فتح. هادي en difficulté, répressive ou progressive, mesures sanitaires et sécuritaires. réouverture progressive هي اللي قرينا دابا، او لي ترافيرسي. نحاولوا ندخلوا في هادي نشوفوا شنو يعطينا. reprise de mesures.
Afin de préserver la sécurité des usagers et des agents du consulat général, les mesures de sécurité et sanitaires suivantes devront être respectées. Les usages seront reçus individuellement, aucune autre personne ne sera acceptée, sauf si elle accompagne un enfant ou une personne en situation de handicap. Ils devront se laver les mains avec une solution de gel hydroalcoolique mise à leur disposition à l'entrée du consulat général. هادو بالنسبه كيهضروا على بالنسبه للحمايه لذاك الناس اللي خدامين في القنصليه، يعني الموظفين باش يكون عندهم حمايه تامه. يعني بالنسبه للناس اللي غيجيو ما يقبلوا حتى شي واحد يجي مع شي واحد الا كان شي دري صغير ولا شي انسان ذوي الاحتياجات الخاصه. في هذه الحاله يمكن له اكومباني شي واحد اللي هو تيوتور ديالو، اللي هو باه مو شي واحد اللي كما كنقولوا عنده الوصايه عليه. كاتبين في هذه الحاله خصك قبل فاش تجي يعني غيديروا لكم الجيل باش تغسلوا يديكم وباش تنيطويو المسائل نتاع باش تنيطويو يعني الجراثيم ولا الميكروبات. غادي يكون عندكم داك لا سوليسيون هيدرو الكوليك هما كاتبينها غتكون عندكم في الدخله. خصكم تحترموا مسافه الامان ديال متر ونص دايرين اونتر شاك بيرسون، يعني اتر موني دو لور ماسك ان ستيلو نوار، وكل واحد يجيب الماسك ديالو وكل واحد يجيب الستيلو ديالو. يعني حتى شي واحد ما غيعطي الستيلو لشي واحد وحتى واحد ما يطلب الستيلو من شي واحد. واي واحد جاب لا ماسك هما كاتبينها هذا سوغا ريفوزي دو لونطري او كونسولا. اي واحد جاب لا ماسك ما غيخليوهش يدخل، هما كاتبينها لك هنا ما غتدخلش. ما جبتيش الماسك هي ما تسطعش راسك راه ما غيخليوكش تدخل، هما كاتبينها لك هنا. Dans leur espace de rendez-vous, les usages devront s'asseoir aux emplacements prévus en respectant les règles de distance sociale. Ils ne se rendront dans le bureau de l'agent qui instruira leur demande que sur invitation. قالك بالنسبه للناس اللي غايجيو ما يمكن لك تدخل عند لاجون حتى تكون هو مانفيتيك، يعني اما عندك شي رونديفو معاه ولا شي حاجه، يعني ما غاديش تدخل ما غتلقاش معاه باش ما توقعش معاه في شي حاجه وتنتشر يعني وينتشر كما كنقولوا هذا الوباء كورونا في يعني عندهم في القنصليه. يعني هما واخدين جميع الاحتياطات، يعني هو نورمالمون كيقول لك غير متر، ولكن متر 50 هما هنا اكزيجين. يعني كما قلنا تجيب الماسك وتجيب الستيلو معاك اللي غيمشي خصو يدي الماسك ديالو بيان سور، غادي يمسح يدو، غادي يدير سوليسيون جيل الكوليك في الدخله ويجيب الستيلو ديالو. يعني حتى واحد ما يقول شي واحد عطيني الستيلو ولا انا ما جبت الستيلو عطيني اخويا شي ستيلو، كل واحد يجيب الستيلو هما كاتبينها لك هنا. يعني هادشي كله الاحتياطات ديالهم وصافي باش الوباء ما ينتشرش. هادشي عادي كلشي تيديروا زعما هادشي راه باين هذا، ولكن المهم قالوك ريوفيرتور بروغريسيف هي اللي دوينا عليها. يعني ابارتيغ من الاثنين المقبل غتكون بالنسبه للناس اللي قلنا هما الناس اللي ميتين لهم تيتر دو سيجور، ولا على حساب الناس اللي بغاو شي عقد الزواج عقد الزياد عفوا او عقد الوفاه الله يرفع الله يسر. هادشي اللي كاين. اما بالنسبه للناس ديال الفيزا شينغن مازال ما كاين حتى شي حاجه. وبالنسبه للناس اللي غادي درت واحد الفيديو على بالنسبه اللي غادي يمشيو هما كاينين دي ترافيرسي جداد، خصكم تبقاو تدخلوا للسيت ديال الكونسولا باش تبقاو تتبعوا الجديد. انا قلت كاينين طيايا راه هضرت عليهم في الفيديو الاخر. هادشي اللي كاين الخوت. وكاينين هنا اسئله بالنسبه للناس اللي واحلين هنا في المغرب، كاين عده اسئله كما قلت لكم قبيله، تدخلوا وتجاوبوا عليهم. دخلوا عفوا تلقاو الجواب ديالهم هما كيكتبوا لك ما كاينش. المهم جميع الاسئله اللي طيحوا لك على دماغك هما مجاوبينك عليهم هنا، هما كيكتبوا لك كلشي ديطايي. تقدر تدخل انت غير الموقع ديالهم ما غدير حتى شي حاجه، غتدخل الموقع ديالهم غتلقى كلشي عندك مكتوب. يعني كما كنقولوا ما خصك تقرا وصافي ما كاين زعما شي حاجه. وكاين حتى الفيرسون د العربيه راه خص الانسان يقلب يبحث. بالنسبه لهادي اورغ نشوفوا فين كاين هذاك اف ار. نورمالمون انا نشوف معكم اون ديريكت كورونا فيروس حيت نورمالمون كاينه الفيرسون ديال العربيه. نشوفوا كيفاش كدير تحولها واش سهله ولا لا. صافي نشوفوا هنا. دونك هنا غنقلبوا بالنسبه للناس اللي بغاو بالعربيه نشوفوا هاد كورونا فيروس حداش كتسالي. au Maroc réponse aux principales questions relatives à votre هادي ديطايي. ولكن دابا العربيه نشوفوا نورمالمون كتكون شي بلاصه فين كتختار العربيه. نشوفوا لتحت واش دايرينها حيت بالنسبه للناس اللي بغاو يقراو بالعربيه حيت ممكن انك تقراها بالعربيه مأكد منها. يخص ندخلوا واقيلا لاعاده هذا البرمجه ولا ندخلوا كونسولو المنيو بريزونس فرونسيز كونسولير منيو. هذا المنيو ما فيه شيء. هادو لي كونسولا كاع اللي كاينين ضربات طنجة كدا هادي. دونك نحاولوا نشوفوا هنا واش تعطينا شي حاجه.
دونك هنا ما كاين حتى شي هنا ما كاين والو، عفوا ما نديرش كوبي. دونك نديرو سلاش اراب ار، نشوفو واش تعطينا شي حاجه. لا ما عطاني والو. نقدروا نكتبوها مثلا بالعربيه حنا نيشان، نشوفوا واش يعطينا. فرنسا بالرباط، ها هي. غالبا كيكون الترجمه كاينه، ها هي سفاره دعم في المغرب. هذه غير هو البيان واش غادي يكون مكتوب ولا ما يكونش مكتوب، داكشي علاش حنا خصنا نقلبوا. السفاره العلاقه الثنائيه، حيت كاينين بعض النوبات ما كيطلعولكش داك الاشهار كما لقيناه بالفيرسون فرونسيز. عنوان السفاره الوكاله الفرنسيه للتنميه، حيت بعض النوبات كنلقاو مشكل بالنسبه للعربيه، بالنسبه للفيرسون العربيه كنلقاو مشكل، ولكن حنا نشوفوا سلاش تيري ب6 اغاب، يعني نقدروا نحاولوا نشوفوا تيري ب6 اغاب، نشوفوا شنو تعطينا في داك السيت اللي كنا فيه قبيله. فوالا هنا نقدروا نزربوا عليه الا يكتبها، حيت هو في يعني في حاله نادره باش كيكتب لك هذيك القضيه. نديرو تيري ب6 اغاب هكا تيري وعاوتاني سلاش، لان اوبليجي خصنا نديرو سلاش باش يمشي لنا المقال. لا ما قدرش يحولها، ما قدرش يحول لنا المقال، حيت المقال واقيلا كاين غير بالفرنسيه، يعني ما بالنسبه ممكن تلقاه. كاينين عندكم دي نافيغاتور اللي كيترجمها هو اوتوماتيك، ممكن لك تترجمها. يعني هو هنا الكتابه ديالها اللي ما غاديش نعرفو كي خصك تكتبها، غتكون عندها شي ريشيرش وصافي، يعني ماشي شي حاجه اللي تكون صعيبه. يعني كما كنقولوا هادشي راه ساهل. انا عاوتاني نجربو اخر تجربه، نديرو اراب تيري ب6. لا ما كاينه صافي ماشي مشكل. دونك راه تقدروا تترجموا بلي نافيغاتور نتاعكم كيمكن لهم يترجموا. المهم هادشي اللي كاين الخوت. كانت هذه هي نهايه الحلقه معكم، في انتظار مواضيع جديده ديال قنصليات اخرى. تهلاو في ريوسكم. بالنسبه للناس اللي كيدخلوا عندي جداد ما تنساوش تابوناو باش يبقى يوصلكم ديما الجديد. يلا الخوت تهلاو في راسكم، استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.